كيسخن الحال كنبقى عاطياها غير للشليض، كنوع فيهم وكنتفنن فيهم وكنخرج فيهم الابداعات ديالي. هاد la salade كتجي لذيذة بزاف، ساهله وما كتاخذش الوقت. كندير الخس في واحد le bol مكور، مطيشه cerise، الذره، خيزو محكوك، البصله و l'avocat الا كانت عندكم متوفرة مقطعه من طبيعة الحال. هنا غندوز ندير la sauce، غندير جبن طاري، معلقه ديال الموطاغ تكون كبيره، زيت البلديه، عصيره ديال الحامض، شوية ديال الربيع، الملحة والبزار، ونخلط كلشي مزيان. هذه هي la sauce ديالي، كتجي رائعه. كنزيدها على la salade ديالي وكنبدا نخلط بشوية بشوية من الفوق لتحت حتى كيتلبسوا ليا اولا كتخلط كلها ب la sauce مزيان. هاد la sauce كتجي خفيفة وزوينه. كندوز ندير الدجاج، كنعصر عليه الحامض، الموطاغ، الضامتي ديال الثومه، الملحة والبزار وشوية ديال الربيع، واخر حاجة كنزيدها ليه هي اللبن. هنايا كنخليه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، تقدروا تخليوه ليلة كامله. وكندوز نديرو يا في المقله اللي بغيتو اولا كديروه في البريسه نتوما اللي بغيتو. كنخليه حتى كيتحمر وكنقطعو وكندوز ندير la salade ديالي وكنحط فوق منها الدجاج، كتجي زوينة بزاف، ما تنساوش تجربوها.